تمام. تاني نستخدم البي مع الاي والام والاي على اخر اربع اوتار، هيبقى الري والسول والسي والمي. بس هنضيف هنا بقى في الناحيه الشمال مع نغمه الدو دي هنحط نغمه مي، فاصبح التالف مي سول دو مي، مي سول دو مي بي اي ام اي، بي اي ام اي، مي سول دو مي، مي سول دو مي. وبعدين هنقل او حاطط بس صباعي هنا على فا واسيب الباقي الثلاثه اوتار اللي فوق فاضيين، فهيبقى ري فاضي سول فاضي وسي فاضي، وبعدين فا بواحد، هيبقى ري سول سي فا، ري سول سي فا. ونكرر التمرين بقى كده بالطريقه دي.